السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور، وهذا الدرس هو تنعتبركم ان استيس او بيان دي تروك تري سبيسيال اللي تنحتاجوهم في إليستراتور، ومن خلال هاد لو تروك غادي نتعلموا كيفاش ناجوتيو دي بوين دونكراج et comment on va utiliser l'outil dégradé de forme. Donc, premièrement, on va créer un cercle avec l'outil ellipse. Je trace le cercle d'Eli. Je clique sur Shift pour avoir un cercle parfait. Voilà. Voilà, un cercle parfait. On va le fond ou la coloration, le contour d'Yellow. On va نمشي لهنايا ونديرو واحد لا coloration في le rouge. والإبيسور ديالو نديرها في 2 كوم سا باش يبان لكم مزيان. D'accord. Alors, اولا غنتعلموا كومون اجوتي لي بوين دونكراج. نورمالمون كيف تشوفوا في لو ساكل ديالي كاين فيه 4 بوين دونكراج. دونك عندنا 1 2 3 4. هادو هما لي 4 بوين دونكراج باش يتوجد لو ساكل. الوغ حنايا اون فا اجوتي هاد لي بوين دونكراج. غادي نمشيو نزيدو نديرو اوبجي تراسي اجو دو بوين دونكراج. غادي يزيدني بين كل بوين دونكراج ان اوتر بوين دونكراج واحد اخر بيناتهم. داكوغ. نعاودو نديروها اون دوزيام فوا اوبجي تراسي اجو دو بوين دونكراج. داكوغ. ونعاودو نزيدو اون تروازيام فوا. دونك باش نديرو هاد لاسيوس خصني ضروري نزيد في لي بوين دونكراج بيناتهم. ومن بعد تنمشيو تنديرو هنايا لو منو افي distorsion, transformation, contraction et dilatation. D'accord. Le menu effet, distorsion, transformation, contraction et dilatation. Donc on a un aperçu. Alors avec les flèches directionnées vers le haut, le design ou les formes d'accord. Au le sens négatif, تعطيها لي بحال هكا. لا بقيت غادي حتى لافان راه تعطيها لي على شكل اطوال تقريبا على الشكل بحال هاد الديزاين. داكوغ. دونك حنايا نخليوها هكذا. لو بوزوان ديالنا هو اون بوتيت ديفورماسيون ديال 4 و 5. حنا نديروها في 5 بحال هكا اي جو فاليد. داكوغ. الوغ هذا غادي نسيليكسيونيها افيك لا فليش نوار وندير كونترول سي et CTRL F. Donc CTRL F, c'est-à-dire coller devant. On s'arrêtera avec Shift ou Alt, comme ça vers l'intérieur. Ou on va changer la couleur d'ILA en bleu ciel, par exemple. D'accord. Après, on va une sélection des deux formes d'ILA. On va l'outil dégradé de forme. Je clique sur le premier cercle. تيبان لي هاد لوكا ولا نوار. عاد جو كليك وهنا كذلك ولا نوار اي جو كليك. دونك لاحظتوا معايا عطاني اون سول ايطاب هنايا. دونك باش نزيد في لي زيتاب غندير دوبل كليك على هذا، على هذاك ليكون ديال ديغرادي دو فورم ندير عليه دوبل كليك وتندير ابيرسو ونمشي لي زيتاب ديالي هنايا. فوالا كيف تلاحظوا معايا كاين اون سول ايطاب. حنا اون فا اوغمونتي هاد لي زيتاب ديالنا بحال هادشكل هكا. فوالا لاحظتوا تعطيني واحد لو ديزاين زوين. نخليوها في 30 اي جو فاليد. دونك سي باغ اكزومبل انايا بغيت نشونجي لا كولوراسيون ديال هاد لو موديل ديالي، باغ اكزومبل هادي غنمشي ناخد لا فليش بلونش ou bien l'outil de sélection direct. تنسيليكسيوني هاد لو تري ديالي avec la flèche blanche وندير لا كولوراسيون في لو فير. ولا بغيت نسيليكسيوني هاد لو ساكل دو لانتيريور. داكوغ. دونك تنسيليكسيوني جوست بهاد الطريقه هكذا او تعطينا لا كولوراسيون اون بلو سيل. غادي نمشي نديرها باغ اكزومبل في ان موف هكذا، في الموف ديالي بحال هكذا. بغيت نزيد في لاطاي ديال لو كونتور ندير 3 باغ اكزومبل. داكوغ.
si par exemple انا بغيت نديفورمي هاد لو ديزاين ديالي دونك تنسيليكسيوني افيك لا فليش نوار باش نديبلاسيه كله بحال الشكل هكذا. انا بغيت ناخد هاد لا فورم ديالي هادي ونحاول ناخدها افيك لوتي لاسو هذا ونسيليكسيوني لو تراسي هاد لي بوين الدخلانيين كلهم هكذا. فوالا هادو كلهم سيليكسيوني وناخد لا فليش نوار بور ديبلاسي هاد لا فورم ولا هاد الموديل ديالي بحال الشكل هكذا. لاحظتوا معايا عطاني واحد ديزاين اخر. دونك هنايا غادي نمشي نزيد في لي زيتاب نسيليكسيونيها افيك لا فليش نوار وندير دوبل كليك على لوتي ديغرادي دو فورم وندير ابيرسي ونمشي نزيد في لي زيتاب. بطبيعة الحال حنا عندنا هنايا لي كولور راهم في الكونتور جو فاليد في الكونتور. لا بغيت نزيد في لو فون تيمكن ليا افيك لا فليش بلونش نسيليكسيوني هذا ونزيد ليه لا كولوراسيون ديالو في لو فون بهاد لورونج هذا. دونك تعطيني هاد لو ديزاين ديالي. بطبيعة الحال هادي لا بغيت ندير لها اون بتيت روتاسيون تناخد لا فليش بلونش ونسيليكسيوني هذا كله هكذا وناخد لا فليش نوار ونجي لهنا وندير لها لا روتاسيون. فوالا تعطيني هاد الديزاين ديالي بحال هادشكل هكا. فوالا دونك عندنا بزاف ديال لي تروك لي يمكن لينا نستخدموهم افيك لوتي ديغرادي دو فورم افيك لي فورم. حنا خدينا دابا ان سيركل يمكن لينا نديرو افيك ان تريونغل ولا افيك ان كاري وميم اوسي افيك دو تكست. دونك باش ما نطولش عليكم انتم خديتو فكره على لوتي ديغرادي دو فورم. دونك تنتمنى هاد لاسيوس يكون عجبكم وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وكليكيو على لايك ولا كان شي كومونتير خليوه ليا في صندوق الوصف وانا مستعد نجاوب عليها في الدروس القادمه ان شاء الله. دونك تبارك الله عليكم والى الدرس القادم ان شاء الله.